Donc on continue. On va se concentrer على البروبليم تاع سيسيون 2017. دونك البروبليم باش نحاولوا نقراوهم بعضنا باش نحط انا روحي في سيتوياسيون تاع ان اليف مازال كيخذ لينونسي ونشوفوا كيفاش شنو يلزمو يعمل كيما قلنا باش يخدم البروبليم كونفينابلومون. دونك على الفي دو برويون اكوتي بحذاه بالنسبه لي انا هكا يخرج لي فاريابل ويلزمو يعمل ديكومبوزيسيون. دونك نبداو نقراو مع بعضنا ونحاولوا نخرجوا لي فاريابل اللي نفهموهم. احنا كيما قلنا نذكركم احنا نخدموا في البروبليم تاع سيسيون 2017. دونك نقراو مع بعضنا. une station radio lance chaque début de semaine. باش نقرا ونفسر بالعربي. دونك une station radio فما محطة نقولوا احنا إذاعية تاع راديو في كل أول جمعة تعمل كونكور hebdomadaire معناها كل جمعة كونكور أسبوعي اسمه Hit Parade pour classer 5 titres de chansons باش تنظم classer, on peut dire trier ou classer ou organiser chaque titre de chanson كل اسم متاع غنية pardon classer 5 titres des chansons plutôt pardon باش ننظموا 5 أسامي متاع غنيات اللي تقترحهم qu'elle propose à ses auditeurs للمستمعين متاعها et affiche le résultat du classement le samedi وتوري الريزولتا متاع الكلاسمون هذاك معناها متاع هاك النظام متاع لي شانسون نهار السبت. دونك tout au long de la semaine في على طول الجمعة un responsable de la station مسؤول في الإذاعة هذيا reçoit par téléphone les propositions des participants. يقبل من عند المشاركين اللي يطلبوا بالتليفون اقتراحات معناها واحد يقول انا نحب الأغنية هذه هي في البوزيسيون 1 ainsi de suite. بلوتو لي بارتيسيبون يختاروا ان فيت حسب لي لونسي انا قريتو خاطر قبل باش كل بارتيسيبون باش يختار غنية. ensuite في وصلنا par téléphone les propositions des participants au concours في هالمسابقة هذه parmi ces auditeurs qui sont appelés à choisir le titre préféré afin d'ajouter à son score 3 points. معناها كل مشارك كي يطلب التليفون يقول أنا مثلا نحب نرشح الغنية إكس هو الريسبونسابل هذايا يمشي يعطيها 3 بوان. كان فما بارتيسيبون واحد آخر يختار نفس الغنية إكس الريسبونسابل يزيدها 3 بوان ما عادش تولي 3 تولي 6 ainsi de suite. Donc pour obtenir le classement final باش نتحصلوا على الترتيب النهائي متاع الخمسة غنيات des 5 chansons suite à la participation d'un nombre donné des auditeurs. من بعد ما المشاركين يختاروا bon suite à la participation d'un nombre donné des auditeurs من بعد ما مجموعة معينة من les auditeurs donc يشاركوا في الكونكور هذايا de la station, on se propose d'écrire un programme qui permet de باش نحاولوا باش نعملوا البروغرام اللي يمكننا من الحاجات هذوما حطهم لنا sous forme de points. دونك اول حاجه remplir un tableau T1. من قبيله هو يحكي على ستاسيون من الاول عمل بيان سور عمل تقديم ensuite بدا بون عمل تقديم تو باش يبدا يحكي كوتي شويه بروغراماسيون. قبيله يحكي peu importe على البروغراماسيون ما يجبدلكش بروغراماسيون بالكل تو باش يبدا يحكيك على البروغراماسيون. remplir un tableau T1 par les 5 titres des chansons. donc قلنا remplir un tableau T1 باش نعبيو tableau اسمه T1 par les 5 titres des chansons نحطو فيه الخمسة أسامي متاع الغنيات. نطلع كي شوية باش نجمرها بالكدا. دونك حتى في الاكزامبل كان واحد يعمل طلع بعينيه يشوف اللي T1 لهنا هو تابلو فيه 5 بلايص كل بلاصة فيها اسم تاع غنية. في وصلنا حنا remplir un tableau T1 par les 5 titres des chansons sachant qu'un titre est composé uniquement par des lettres alphabétiques et des espaces. قالنا
اللي تيتر الاسم الأغنية يلزم يكون متكون كان من دي لتر الفابيتيك ديزالفابي والا دي سباس كيما لهنا ديزالفابي كاهم فماش لا 1 لا 2 لا دياز لا بوان دانتيروغاسيون لا حتى شيء. لهنا كيف اما جوست فما اسباس في وسط ما بينات مي كيامو. الوغ لهنا تصور في الاكزامبل ما سوا ديزون في الاكزامبل ما صورناش اسم الفاريابل. انت تجي في البرويون تصور وحدك. بالنسبه لي انا حتى كان هو صورو نعاود نصورو رابيدمون افير نتاع 2 سكوند ان فيت. دونك لهنا حطيت تابلو تي 1 نصوروه رابيدمون كما قلنا. هو تابلو فيه 5 emplacements seulement et qui va contenir des chaînes de caractères. C'est milgnet généralement en principe des chaînes de caractères. On continue à lire. Saisir le nombre n de participants avec n entre 5 compris entre 5 et 100. قالك هنا كيقولوا saisir معناتها l'utilisateur هو باش يعطي يكتب الان. Le programme يقول l'utilisateur donner le nombre de participants ou l'utilisateur يعطي le nombre de participants. Donc لهنا يلزمنا variable n. Donc هذه variable n qui correspond le nombre de participants. Donc le n هذايا entier معناها عدد من غير فاصل. On continue à lire. Générer un tableau. هنا قالك générer ماهوش saisir. Le programme تاعنا هو qui doit construire le tableau T2. Donc on va construire le tableau T2 automatiquement. On va voir comment. T2 هذايا التابلو هذا représentant les scores des 5 chansons. معناها كل كاز كي نهبط نشوف شوية كي l'énoncé l'exemple. On voit la T2. كل كاز le case numéro 1 correspond le score نتاع chanson numéro 1. D'accord. معناها 9 هذايا هو سكور نتاع الأغنية الأولى. 6 هذايا هو سكور نتاع الأغنية الثانية. Et ainsi de suite. Par exemple الأغنية الثالثة apparemment حتى حد ما اختار هذيك علاش السكور نتاعها 0. Et ainsi de suite. Donc قلنا جينيري ان تابلو باش نصورو تابلو صغير غاديكا T2. دونك لهنا روماركي التابلو الثاني باش نتابلو دو 5 entiers. معناها واحد من بعد في تي دي ان تي فعندنا دو تيب تيب باغ اكزومبل تاب 1 التابلو الاولاني تيب تاب 2 التابلو الثاني. On continue à lire. Donc, on a généré un tableau T2, les savoirs Totawa, représentant les scores de 5 chansons, en ajoutant 3 points au score. On de 3 points le score chacune, bon, au score de chacune, si le numéro qui lui correspond a été choisi par un participant. نزيدو قال السكور قال نزيدو 3 points للسكور إذا كان النمر نتاع الأغنية هذيك واحد من لي بارتيسيبون من المشاركين اختار النمر هذاك. دونك قال سو نيميرو ايت ان شيفر العدد هذايا الشوا هذايا سي ان شيفر allant de 1 à 5 bien sûr خاطر فما كان 5 أغنيات représentant l'emplacement de la chanson dans le tableau T1. قالك وقت اللي واحد يبروبوزي 2 باغ اكزومبل معناها هو اختار الأغنية نيميرو 2. كان واحد في البروبوزيسيون نتاعو اختار 4 واختار الأغنية نيميرو 4 et ainsi de suite. وقت اللي نقراو هكايا معناها يلزمنا فاريابل باش نحطو فيها شوا نتاع ليوتيليزاتور. يعني عندنا دو شوا نعملو فاريابل سامبل والا التابلو كامل لي شوا نتاع لي بارتيسيبون. وقتاش نعملو التابلو وقت اللي لي فالور نتاع لي شوا نستحقوهم بليزيور فوا. احنا في الكام تاعنا كان نكملو نزيدو نقراو نشوفو الشوا ماهوش امبورطون جوست مستحقينو باش نعملو بيه السكور وما عادش نستعملوه. دونك هذاك علاش باش نعملو فاريابل سامبل دو تيب اونتيي باغ اكزومبل نسميوها شوا. دونك on continue. قالك afficher ensuite afficher le classement des chansons. اخر حاجه نوريو
ونوريو الكلاسمون c'est-à-dire الترتيب نتاع الغنايات comme indiqué dans l'exemple ci-après. هنا وقت اللي قال لنا comme indiqué معناها en principe يلزمنا نعملو كيما l'exemple اللي باش يعطيونا بالضبط. نهبط شوية كيا نقراو l'exemple مع بعضنا. دونك قالك pour T1 قالك تصور انت هنا كي يقولك pour فما نحكي مع تلميذ نوري فيه في لينونسي قال لي pour هذايا البور نتاع الريبيتي autant que alors que c'est pas vrai هذا pour نتاع فرونسي seulement pour dire كي واحد معناتها كي نعطيو التابلو T1 فيه اسامي الغنيات هذوما فرونسي كوا دونك pour هذايا تاع فرونسي سامبل. دونك قالنا كي نعطيو T1 فيها الغنيات هذوما et un nombre de participants N11 معناها فما 11 مشارك ayant fait les choix suivants اللي عملوا لنا les choix هذوما. دونك choix du participant numéro 1 المشارك الأولاني اختار 5 معناها الغنية نمرو 5. البارتيسيبون نيميرو 2 اختار الغنية نمرو 4 ainsi de suite. دونك لهنا عندنا participant 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 لهنا بويسكو قال N11 عطانا 11 شوا. قال لنا on aura التابلو T2 هذايا كان لي شوا نتاع لي بارتيسيبون هذوما هو هذا باش نتحصلوا on aura معناها باش نتحصلوا على لي سكور هذوما. كيفاش ناخذ باغ اكزومبل البوزيسيون نيميرو 1. بوزيسيون نيميرو 1 معناها الغنية الأولى نشوفوا قداش من واحد اختارها. هاو نشوفوا لهنا نيميرو 4 اختار الغنية الأولى. دونك هاك الغنية الأولى عندها 3 بوان بور لومون. نشوفوا البارتيسيبون نيميرو 7 اختار اوسي الغنية الأولى. دونك لهنا الغنية الأولى نزيدوها 3 بوان ملي كانت 3 ولات 6 تاو. زيدو نشوفوا نلقاو البارتيسيبون نيميرو 10 اوسي اختار الغنية الأولى. دونك ملي كانت 6 نزيدوها 3 بوان تولي 9. هذاك علاش لهنا اون اورا قالك في الاخر 9. كيف الغنية الثانية نجيو نشوفو نلقاو اختارها البارتيسيبون نيميرو 5 والبارتيسيبون نيميرو 11. نيميرو 3 حتى حد مختار الغنية نيميرو 3 ainsi de suite. نرجعو للبوان الاخرانية. قالنا افيشي لو كلاسمون دي شانسون. يحبنا نوريو الترتيب نتاع الغنيات كوم انديكي دون ليكزومبل سي ابري. احنا هبطنا باش نشوفو ليكزومبل هذا. دونك على حسب السكور هذوما شكون الغنية الأولى اللي هي عندها نيميرو 12 الغنية نيميرو 12. دونك هذاك علاش قالك لو بروغرام افيش إذا كان نعطيوه لي دوني هذوما الكل لو بروغرام افيش لو كلاسمون يقولك لو كلاسمون اي الغون 1 معناها المرتبة الأولى هي الغنية هذه. علاش؟ بون خاطر عندها سكور أكبر سكور دونك كوريسبون الأكبر سكور. دونك المرتبة الثانية اللي هي الغنية هذه على خاطر عندها ثاني أكبر سكور. داكوغ ainsi de suite. هنا نلقاو زوز بحذا بعضهم اللي هما 6 و 6 خاطر عندهم نفس الترتيب. الغنية الأخرى اللي هي أقل سكور. دونك تشوفوا لهنا هذوما الترتيب نتاع الغنيات. و معناها واحد كي يغزر هكا يقول هاهم فما 5 غنيات علاش ما حطش 5 غون جوست خاطر كي نكملوا نقراو تعرفوا علاش. قالنا en commençant par le titre de la chanson ayant le plus grand score il est à noter que les chansons ayant un même score auront un même rang dans le classement. قالك وقت اللي يبداو عندنا زوز غنيات عندهم نفس السكور كيما في الكام تاع الغنيات هذوما زوز يبداو عندهم نفس الترتيب. دونك هذاك علاش كي يبداو عندنا زوز لموهم مع بعضهم اوتوماتيكمون باش تنقص واحدة من لي غون ما عادش 5 يوليو 4. كان عندهم الكل نفس الترتيب باش تولي عندنا غون واحد بيان سور ainsi de suite. دونك فوالا هذايا لينونسي. دونك بيان سور واحد يقرا المرة الأولى كي ما فهمش يعاود يقرا المرة الثانية. كي يقرا المرة الثانية من بعد ما خرج لي فاريابل يزيد يفهم أكثر. دونك احنا توا باش نتعداو للديكومبوزيسيون.